اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا نهر دجلة في محافظة ميسان. هذا المي مالته، شوفوا مي ساير أخضر، وهذا يابس، هذا يابس المي. ذاك هو الشط. ويجي واحد يقول لك ماكو مي، وتركيا فتحت السدود. عم تركيا لا فتحت السدود ولا شو اسمه، مجرد اعلام. وهذا الشط، هذا الشط مال مركز محافظة ميسان، ويغذي به الأقضية والنواحي. زين هو بالمركز هيك، من يروح للأقضية والنواحي شو يصير؟ ومالح، حتى ما ينغسل به، مالح من شدة الملوحة اللي بيه. زين، ومن يصير التعليقات حتى يغزر، التعليقات اللي بعض الاخوان يكتب هذا على مود يغزر، هو يا يغزر. بشوف المي، شوف صار. نريد وقفه احتجاجية من كل الشرفاء والضغط على الامم المتحدة.